اخوان ديالنا، عيد مبارك سعيد. الوجوه الجديدة على المنتخب الوطني المغربي، 6 لاعبين جدد في المنتخب الوطني المغربي، 3 كقلب دفاع، وواحد في خط وسط، وواحد جناح ايمن، وواحد ك l'attaquant. احنا جايين نطرقوا على الاسماء ديال هاد اللاعبين. عندنا ياسين جسيم، اللاعب ديال كاس العالم اللي قل من 20 سنة. عندنا سمير المرابط، اللاعب اللي مقدم موسم خرافي مع ستاسبورغ الفرنسي. عندنا اسماعيل بعوف، القلب الدفاع، الصخرة الدفاعية. عندنا لاعب جديد داخل المنتخب الوطني المغربي في قلب الدفاع، هو رضوان حلحول، اللاعب اللي كيلعب في قلب الدفاع. عندنا لاعب اخر كقلب دفاع، هو عيسى ضيوف، اللاعب اللي كانت ناضت عليه بعض اللغط وناضت عليه بزاف د الهضرة، اليوم كنشوفوه حاضر في التشكيلة ديال محمد وهبي. عندنا ياسر الزبيري، l'attaquant المهاجم الفتاك، ياسر الزبيري داخل المنتخب الوطني المغربي. واخيرا هذا هما الوجوه الجديدة على المنتخب الوطني المغربي. اللي كيسول على رابح ريمات، احنا نديروا عليه فيديو دابا شوية.